تقول لجمهور صدى الملاعب اللي يستناك غدوه ان شاء الله تسليم جائزة افضل لاعب عربي؟ انا نشكرهم بزاف بزاف، نشكرهم على جال هذه حاجة ماهيش حاجة صغيره، ونشكر كاع الجمهور وكاع المتفرجين تاع صدى الملاعب. صحة اندرسون.